سلام البنات، بانكم تكونوا على بخير. السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. هاد النهار هذا غادي نزوروا مدينة جديدة ان شاء الله، غنمشيو لنيم، غادي ندوزو شي ايامات تما وكرينا واحد الفيلا. المهم الخوت، خليكم معنا تشوفوا la vidéo، تشوفوا الفيلا كي دايره، وما تنساوش واحد ال like، واحد ال commentaire جديد زوين باش تشجعونا دائما نحط لكم الجديد. يلا نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. قول لهم يلا اليكسي، يلا يلا يلا. البنات، جاني cadeau على غفله، مشينا صيفطناه يشري لنا شي حاجة لعمران، جاب لنا cadeau. Merci merci. انا ديال الفريز حيت ما كناكلش ال framboise. Merci beaucoup. البنات، هنايا خرجنا نغسلو، صراحة التسخيخه ديال الطريق، صراحة عمران ما دار شي يعني شي حاجه، ولكن راكم عارفين مع الصهد والطريق ويلي الموت، الحراره، نهدر الحرارة الحراره. وديتيزا راك عزيزة، وديتيزا راك عزيزة. البنات، واخيرا وصلنا. شوفوا حالتي كي ولات حاله، شعري طالع في السما، هو راكم عارفين الحرارة والضيق ويلي. المهم احنا وصلنا، بقى معايا نوريكم كلشي. الراجل ملي كيبغيك راه غادي يحيد عينيه ويعطيهم لك وغادي يقلب على السعادة ديالك، وهذاك اللي ما تيبغيكش راه كيبقى يقلب لك غير على اتفه الامور، فهمتي؟ باش يمشي. باش يمشي، يعني داك الشيء اللي كان متقبل في الاول كيولي كيبان ليه ربما صداع الراس، فهمتي؟ هذا اللي ما تيبغيكش، اما اللي تيبغيك يلا نضربوا دويره بعجاله في هذه الفيلا هذه، حيت بزاف الناس كيبقاو يسولوني: اختي كوثر، عافاك تبقاي تشاركي معنا كلشي، كنبغيو حتى حنايا يعني تقدر تعجبنا هذه ونجيو ندوزو في هذه الفيلا هذه، ندوزو فيها الصيف. لذلك غنشارك معكم بواحد كنقولوا بعجاله. كيف ما كتشوفوا، هذه هي جرده على برا، كاين فيها la piscine، كاين فيها داك الجليسه تما، كاينه داك الجهة الفوقانيه اللي كنصور لكم حتى هي كاينه جليسه تما غزاله. يعني ملي كتكريو الفيلا يعني ليلكم كاملة ديروا فيها اللي عجبكم. والحاجة اللي مزيانه، يعني كنا غير بوحدنا، ما كان معنا حتى شي واحد، يعني غير انا وراجلي وولدي. نعسو ان شاء الله. جابوا لنا ناموسيه على حساب عمران فين ينعس. كاينه هاد الخزينة هادي، شوفوا شحال غزاله، كاينه فين نعلقوا حويجاتنا. كاينه هاد الطبيله هادي فين نحطوا عليها التخربيق ديالنا وهاد ال veilleuse. كتجيو في la chambre كاين الدوش، صراحة زوينة هاد القضية هادي. شوفوا الدوش هنايا، لافابو بالمراية ديالو هاني. شوفوا العرق، عرقانه يا خوت مع الحرارة عندنا، شفتوا؟ وليها كاين تواليت حاشاكم. المهم هذه هي غرفة النوم. صونه ويشني في عيونه، العالم خالي من دونه، زين حجبه لليما ونصونه، ويشني في عيونه، العالم خالي من دونه، وطيرني في sky يما. ما قدر على بعاده، ما قدر على فراقه، ما قدر. راه ولدي فين راه ناعس. البنات، عرفتي ملي جينا كانت واحد الحرارة ما نعاود لكمش. المهم دخلنا عمنا، تسخسخنا مزيان وجانا الجوع، ايوا قلت لاليكسي يخرج يجيب لنا شي حاجة مزنقه. عرفتي والله البنات ما قاده نخرج، عرفتي العيا العيا العيا، بحال نعست عمران، عرفتي حتى هو ولدي عيا بزاف، ومني كيعيا باش نعسو صعيب الحال بزاف. ولكن عندهم هاد الكيسة الصراحة انايا غزاله فنه. المهم اخوت، كيف ما كتشوفوا تعشينا. الصراحة عرفتي ولدي كان كيبكي وكذا، ما صحيش كاع نصور، ما علينا. دابا كتشوفوا راني تقاديت، غادي نخرجوا ان شاء الله هاد الليلة هادي نكتشفوا مدينة ديال نيم. وراه فين راجلي؟ راه راجلي ولدي فين راهم كيتسناوني. يلا معايا البنات. المهم البنات، هنايا خرجنا لهاد الجريدة هادي نشوفوها، حيت كنا باغيين نديرو بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال les activités، ولكن الخوت مع الولد الصغير ما عندكم ما ديروا. لذلك حاولنا اننا نشوفوا هاد المدينة هادي، نمشيو بلايص اللي كيكونوا معروفين فيها وصافي. المهم بقاو مع la vidéo هذا. وهنايا البنات خرجنا ومشينا كلينا des glaces هنا قبل ما توقع، قبل الكارثه، بعد الكارثه، شوفوا شنو غادي يوقع. المهم البنات، هنايا رجعنا للدار، راكم عارفين صافي عمران عيا، قلت لكم التسافيره مع البز ما عندكم فيها ما ديروا. هنا كنوريكم المنظر في الليل، شوفوا على نظره واعرة صراحه، في الحقيقة احسن من الكاميرا. والحاجة اللي مزيانه ان في هاد la piscine انه كيتغطى، يعني ما تخافوش من الحشرات. المهم هنا رجعنا للدار وغتشوفوا شنو غادي يوقع يا البنات. لله يا الشيخ بيلا وخليوني. البنات. البنات كارثة وصافي. ولدي لباس الهرس القرعة ديالو. الصراحة درت كلشي في الحساب وما درتش في الحساب انا القرعة ديالو، يعني biberon ديالو يقدر يتهرس، القرعة ديال الزجاج. ايوا اختي تهرست القرعة ديال الزجاج، والمشكلة عندي هي غير داك القرعة، يعني ما جبتش معايا بزاف القراعي من الدار، جبت غير هذيك. ونهار الحد راكم عارفين les magasins كيكونوا سادين. المهم الخوت راني واحدة واحد الوحله ما نعاود لكمش والله العظيم الا كنقول لكم كارثة كارثة. عرفتي السفر مع البز ما ننصحش به. انا كان عليا نخليه مع عكوزتي، كان قلت نسافروا مجموعين يفوج حتى هو يبقى ذكريات، ولكن اختي السفر مع البز حيد عليك اخر مرة. يوم بعد الفقسايه البنات خرجنا نبردو شوية على رويصاتنا وخرجنا نتعشاو. المهم البنات خليكم على فيديو. على ايه تكشر وليه تفكر، ده العمر كله يومين. انسى ده الدنيا حلوة واحلى سنين بنعيشها واحنا يا ناس عاشقين، ننسى اللي فاتنا ونعيش حياتنا على الحب متوعدين. انسى. صراحة كاينين بزاف ديال الحوايج زوينين في اكسيو، خليت نرجع للدار ونشارك معكم. صراحة شريت بزاف ديال التخربيق، ولكن عرفتي لقيت بزاف ديال الناس داكشي خواوهم، كما عرف معايش كيجيو بكري. دابا اختي غنمشيو لماكدو ونتغداو. اختي ولدي راه كيلعب بالكرة. المهم بنات هادشي كامل اللي خديت من اكسيون. صراحة هاد اكسيون ديال اللي مشيت لها انا ما كانوش فيها بزاف ديال داكشي ديال les décorations داكشي، اغلبية ديت برودويات على حساب الكوزينة، ديت هذا على حساب الماء وال cuisine ديالو، ديت هاد الروايح هادو، واش هاد l'ensemble هذا كريم يمكن ما نعرفش هاد البخره هادي، نوريكم ملي كتشعطو كتولي فنه. المهم هادي هي البخره البنات اللي شريت، شوفوا كديروا فيها داك العطور، ها هي اختي. وشريت العطور درت ديال ال vanille، صراحة واحد الريحة واو. وهادو ديال داكشي د الكوزينة، الشامبان، هاد البرودويات هادو. شريت les faux cils. ايوا البنات غادي نساليو ال mini vlog ديالنا بهاد السهرة هادي مع هاد المقنع هذا. الصراحة انا ما كنعرفوش قال كاسية هادي معروف في فرنسا، اللي كيعرف يكتبها لي في commentaire. المهم حيحنا مع هاد الليلة هادي، كنتمنى بان ال mini vlog ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش واحد like و subscribe باش دائما تدعموني الجديد، واحد ال commentaire زوين البنات باش تشجعوني، وهضروا وقولوا لي شنو هما المواضيع اللي بغيتو نهضر لكم فيهم. وليلة سعيدة و bye bye عليكم، بسلامه.